فيديو تاع اليوم فيه زوج وصفات، وصفة للكبار ووصفة للرضع أقل من سنة. علاج السعال خاصة اللي عندهم حساسية وتحكمهم من الكحة في الليل ومع الصباح. وصفة مجربة 100%، غير جربوها وتبعوا النصائح اللي نمدها لكم. تحكموا 7 حبات أعواد تاع قرنفل كما كنتم تشوفوا، تنحوا لها لاطات، يعني تنحوا هذوك الحبيبات اللي يجوا في الرأس، وحطوهم في كاس وزيدوا لهم قيس كاس ماء دافي وغطوه وخلوه قيس ربع ساعة وشربوه. تشربوه في الليل بعد العشاء مباشرة، يعني قبل ما ترقدوا. وثاني تقدروا تعاودوها مع الصباح، من الأحسن تشربوا كاس في الليل وكاس مع الصباح قبل ما تستقهوا. داوموا عليها لمدة 7 أيام. النتيجة فعالة ومضمونة بإذن الله. جربوها بنفس الطريقة كما قلت لكم، مدة 7 أيام تشربوا كاس في الليل قبل بعد العشاء، وكاس الصباح على الخوا. بمجرد ما تريح هكذا ربع ساعة برك وشربوها، وكل يوم عاودوا الوصفة قيس كاس، وهكذا لمدة 7 أيام. راهي واضحة الوصفة وراهي واضحة الطريقة، وإذا ما فهمتوش كتبوا لي في التعليقات نجاوبكم. نمر الآن الوصفة تاع لي بيبي شكون اللي أقل من عام، اللي ما يقدروش يشربوا الوصفة. واش ديروا؟ هنا نحتاج زوج مكونات. عندنا زيت الزيتون، من الأحسن تستعملوا الأصلي، وعندي القرنفل. بالنسبة للكمية أنا راح نخدم كمية قليلة، لكن نعطيكم مقادير قيس كاس. تحكمي قيس كاس زيت الزيتون مثلا، دفيه وحطي فيه أعواد القرنفل. مثلا مغرفة كبيرة تاع قرنفل في كاس تاع زيت الزيتون، ديروها في قرعة وخلوها من الأحسن 3 أيام واستعملوها. تنجمي تخدميها الصباح وفي الليل خدمي بها إذا ما عندكش وقت. المهم أنا لهنا واش درت، حكمت زيت الزيتون دفيتها، حطيت فيها القرنفل وخليتها بجهة. في الليل دايما في الليل تحكمي هذه زيت الزيتون، دفيها أمام المدفأة، ماشي تسخنيها تغلي، دفيها برك ودهني صدر تاع البيبي بها، ودفيه مليح، غطيه مليح وخليه. مع الصباح تحكمي ليغو تاعو، تغسليه بماء سخون وتعصريه مليح ومسحي له هذيك الزيت اللي درتيها في الليل، لأنه الزيت تغلق المسامات. ومع الصباح نحوها باش يتنفس الكوغ تاع البيبي. هذه هي، ديروها لمدة 7 أيام، نتيجة مضمونة بإذن الله. نعاود لكم باختصار، تحكموا زيت القرنفل ولا تخدموا زيت القرنفل، دفوها ودهنوا صدر تاع البيبي بها لمدة 7 أيام، دايما في الليل، ودفوه مليح باش ما يضربوش الهواء. هذوما الوصفتين اللي شاركت معاكم للكبار وللصغار، خاصة اللي عندهم السعال يحكمهم في الليل ومع الصباح، هذاك السعال الجاف ولا السعال تاع الحساسية، وخاصة الميديتي ومع تقلبات الجو. إن شاء الله يكونوا مفيدين لكم. شاركوه مع أصدقائكم مع أحبابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، هكذا باش تعم الفائدة للجميع. ونقول لكم إلى اللقاء في فيديو ووصفة جديدة بإذن الله.